مساء الخير عليكم. Vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. Aujourd'hui جيتكم موس شوكولا. كنت demandيتوها لي قبل رمضان، قلتوا لي ديري لنا موس شوكولا في رمضان. Donc voilà انا جيت نديرها لكم اليوم. Alors c'est une mousse très très facile à réaliser. تقدروا كامل ديروها بصح وشنو تاخذ الوقت باش تبرد. Donc لازم ديروها شويه بكري قبل الفطور. Voilà. نبداو لا recette ensemble ان شاء الله. بسم الله. نسحقوا 200 غرام de chocolat au lait. عندنا 3 jaunes d'œufs et 3 blancs d'œufs. وعندنا la vanille et le sel. La vanille لازم شويه، شوفوا ما درتش بزاف راني نوري لكم. et la pincée de sel كيما دائما نقول لكم لازم تحطوها في كاع لي غاتو تاعكم et surtout pardon وين يكونوا des gâteaux au chocolat surtout هكا لا موس et tout. donc هذيك la pincée de sel هي اللي رايحه تخرج لنا لي سافور تاع لو شوكولا وكامل لي زانغريديون اللي درناهم. الوغ الحاجه الاولى اللي نديروها نطلعوا لي بلون اون نيج بلا بانسي د سيل كيما شفتوني هكذا. فوالا. الوغ entre temps نديرو نحكموا ان ريسيبيون باردون ونحطوا لي جون دو مع لو شوكولا فوندو. هاد لو شوكولا فوندو لازم يكون برد ماشي سخون، لازم يكون برد تياد رايح البارد سي بون باسكو سينون الا درتو لو شوكولا سخون فوق لي جون دو هادوك لي جون دو يطيبوا يوليو لكم اومليت. داكوغ. الوغ لازم يبردوا باش نخلطوهم انصامبل ونزيدوا لي زانغريديون سيك اللي هما لو سيل اي لا فاني ونخلطوا بلو فوي هكا انرجيكمون باش يتخلطوا كامل كيف بيان سور. الوغ هنايا نبداو نحطو لي بلون دو اللي طلعناهم اون نيج. ليتاب الاولى نخلطوها بلو فوي كيما راكم تشوفوا انرجيكمون باش الحاجه الاولى تجي اون موس بيان ايغي. الحاجه الدوزيام سي كو كي نديرو هاد لا دوزيام فوا لا تروازيام فوا ندخلو لي بلون دو هكذا تجينا بلو فاسيل، فهمتوني؟ دونك لا دوزيام فوا تخلطو افيك اون ماريز ماشي بلو فوي سينون لا موس طيح وما ما تحكمش روحها دونك ماشي ناجحه. فوالا هكذا حتى تخلطوا ديروها اون 3 فوا. هذوك لي بلون دو زيدوهم على لو شوكولا اون 3 فوا كيما رانا نشوفوا ونخلطوا دو باز اون هو من التحت للفوق كيما قلت باش ما يطيحش لو ميلانج. فوالا. اي فو نيت با اوبليجي تخلطوا بزاف ميم الا بقاو لكم شويه هذوك الحبات هكا تاع لي بلون دو معليش سي سا اون موس ما تخافوش منها. داكوغ. الوغ هنا جي بري مي فيرين. بون لي فيرين كيما دائما نقول لكم كيما تحبوش عندكم في الدار على حسب لو غو تاعكم. هنا حطيت لو ميلانج دون اون تاس كيما على بالكم انا لي فيرين نحب نخدمهم بروبرمون ما نحبش بلا كويير ولا ما نحبش انا هذيك الخدمه. دونك حطيتهم دون اون تاس تاع لو بغا ميكسور كامل عندنا نورمالمون في الدار باش يكون ان ترافاي تري بروبر. فوالا شوفوا كيفاش. بون انا هاد لي فيرين عندي كبار بزاف ماشي كبار بزاف مي ماشي تاع اللي نعمرهم كامل حتى الفوق اون موس هكاك تقهمكم تجي بزاف. دونك انا واش درت النص بلا موس والنص الاخر دوك تشوفوني واش راني رايحه ندير. دونك اسيي كيفاش تعمروهم كامل كيف قيس واحد. فوالا. الوغ في هاد ليتاب تخلوها في الفريجيدير تبرد مليح واحد 2 heures à 3 heures مليح ومن بعد نروحوا لا دوزيام ايتاب. دونك هنا كنت قصت شويه تعاودوا تمسحوها بابي اسويتو ماشي مشكل حاجه خفيفه برك وتتنحى. فوالا نروحوا لا دوزيام ايتاب. الوغ هنا عندي لا كريم فريش فلوريت. الوغ لا كريم فريش فلوريت واش معناتها طلعوها بلو سكر كريستاليزي باردون لو سكر غلاس. لا كريم فريش فويتي يعني كريم فريش وحدها طالعه مي لا كريم فريش فلوريت يعني طالعه افيك دو سكر غلاس لي تولي اون كريم شانتيي. داكوغ. و جو بريسيز حاجه هنا ما ديروش لا كريم شانتيي اون بودر باسكو لا كريم شانتيي اون بودر ما تجيكمش بنينه مع هاد لاموس. لازم ديروا لا كريم فريش. جربوها وقولوا لي رايكم باسكو سي ان غو ما نقدرش نفهمكم. وحده. الوغ هنا راني ندير دي غوزاس ما ديروش بزاف تاني لا كونتيتي
تاع la crème. C'est juste باش نديرو un équilibre de goût entre la mousse et la crème. Voilà. هنا لا موس كانت بردت باش درت هاد لا كريم كيما قلت لكم. Très bien. Alors هنا j'ai pris du chocolat. Bon انا درت ميلكا كيما باسكو لا موس درتها بميلكا هذاك واش كان عندي في الدار. Vous n'êtes pas obligé ديروا ميلكا، تقدروا ديروا n'importe quelle marque de chocolat، تقدروا ديروا امباسادور تاني تجيكم بنينه. دونك انا فيو كو درتها لداخل لا موس بميلكا دونك قلت لا ديكوراسيون تاني نديرها حبات تاع ميلكا. C'est tout. Alors هنايا تاني j'ai pris du cacao و راني ندير هكا شويه حاجه خفيفه من الفوق. C'est juste pour la décoration وباش تمد une couleur شابه. Un effet شباب pardon. Voilà la mousse تاعنا est prête. C'est bon كيما راهي دخلوها للفريجيدير تريح. قد شوفوا لا كريم لا موس او شوكولا قد ما تريح في الفريجيدير قد ما تجي بزاف بنينه. Voilà. Et voilà la recette c'est bon كملناها. ان شاء الله تكون عجبتكم. تجربوها vous n'allez pas regretter والله بزاف بنينه. وشتوني غابيدمون درتها 2 مينوت توجدوها طلعوا لي بلون دو لي جون دو لو سكر باردون لو شوكولا و سي بون. الوغ انا هنا نخليكم تهلاو في روحكم صحه فطوركم اي سلام.